هذه العراق التي من صدرنا نزفت تشكو الهوان ويشكو صبرها التعب إن العروبة شمس لا غروب لها دار الفخار كمثل الطود تنتصب بأبياته أقدم الشاعر الوطني الأستاذ شايف الزوقري ليتفضل مشكورا. السلام عليكم. الأخوة والأخوات الحاضرون جميعا، أسعدتم بالخير مساء في هذه الأمسية الشاعرية والأجواء المفعمة بالأدب والفن الصادق الذي ننقش ونحفر من خلاله نبض مشاعرنا مع جنون الحرف وثورة الكلمات لنرسم لوحة إبداعية تنطلق من القلب إلى القلب. اسمحوا لي أن ألقي على مسامعكم شيء من الشعر. ماذا أقول وقد لاحت على خلدي كأنها من لحون الطائر الغرد. ماذا أقول وقد أحيت بطلعتها ربيع حب على الأحداق متقد، حتى بدا الشوق أمواجا بخافقها تداعب الشوق مثل الأم للولد. يذوب قلبي إذا تسلوه محترقا كالشمس حين أذابت جامد البرد. حوراء كالريم إذ ترنو لواحظها تسبي الفؤاد ولا تبقي على الجسد. يروق في وجنتيها الصبح مبتسما آمنت بالله لم يولد ولم يلد. قد أضرمت في نار الحب وانصرفت تزهو كما البدر وضاء على خلدي. حديثها السحر ترويه وإن همست في مسمعي مزقت همساتها كبدي. يعز في النفس لليلات إعمارا والدمع يذرف من عينيك مدرارا. يا شوق عمري بوصل كيف أبدأه في مقلتيك أرى كالكون أسرارا. في الوجنتين أرى ورد الحياء نما وفي الجبين جمال البدر منوارا. جودي علي بهمس بأنفاس أعيش بها ولا تجوري على قلبي فما جارا. أنت الحياة وأنت العمر بهجته رفقا بقلبي إذا ما عاش محتارا. لا تتركيني ونار الحب موقدة إذا فعلت بكت بالعود أوتارا. لا تتركيني لموج البحر يغرقني أنا الغريق وموج البحر هدارا. صيدي فؤاد كان الصيد غايته. لا تتركيه يعاني الموج تيارا. عودي إلي فأنت البدر في غسقي يشع نورا
فيمسي الكون أنوارا هاتي من الحب ما يشفى به رمقي ومزقي كل ما قد كان أو صار. قصيدة المشاركة أين التجلي؟ أين التجلي؟ سئمت العيش يا وطني، وأي عيش وكف الويل تدميه، أرنو لأهلي فأبكي حسرتي ندما، أنعي زمانا يسيل السخط من فيه، أبح صوتي رحيلا في مدى صور، يا أيها العمي للإسفاف تسفيه، لم تسمعوني فقد صمت مسامعكم، ما مات شعب سطور المجد تحييه، تمزق الصمت لا ذل ولا وهن، ذاك البساط يد الأبطال تطويه، ماذا أقول وظلي بات يسبقني إلى حبيب نأى عني فيدنيه، تبا لغدر ومكر حيك في ظلم ما كان يخفى ترى الأيام تبديه، جهلا تماد جهلا تماد وفقرا لا حدود له، ما عاد شيء على الأطلال نبكيه، من يغرس الحب في قلبي ويقطفه وينثر الزهر في دربي ويبنيه، من يشهر الحق سيفا، من يمد يدا، من يدفع الظلم عن طفل ويحميه، أين التجلي بهذا العيش يا وطني؟ والجهل يضرب كف الحلم يرديه، في كل حال في كل حال سلبنا كل رائعة، حتى التمني لم نملك نواصيه، بأي حال شعاع الصبح منكسرا نخط مجدا وأيد الظلم تقصيه، أواه أواه والآهات شاخصة، هذا التناحر كيف الحال يرويه، ما زلت أقرأ في الأسفار ملحمة أودت بجيل كؤوس الحب ترويه، قل حسبي الله عند الظلم ينصرنا، لا بارك الله لمن صلى لكرسيه، بيت القصيد غدا كالقلب مشتعلا من وطأة الظلم قد صاحت قوافيه، يشكو السفين لبحر والنهار دجى والريح عاصفة من قبضة التيه، والسلام عليكم.